باقي الشعب المغربي. ارتأينا باش اننا نديروا هذه المبادرة الانسانية اللي هي اقل ما يمكن القيام به. كيف ما كتشوفوا المناظر اللي كنشوفوها في وسائل التواصل الاجتماعي، يعني داكشي يحب النفس، ولكن قدر الله سبحانه وتعالى. الشباب ديال المنطقة الحمد لله تطوعوا، كل واحد جاب داكشي اللي قدر عليه. التضامن وهذا الانسجام كنا محتاجينه، والحمد لله. هذه الفاجعة تثبتات بان الشعب المغربي متضامن متماسك، كيحب يدير الخير، خصوصا الشباب. كنبغي نشكر كاع الناس اللي ساهموا في هذا العمل الخيري، وهذا اقل ما يمكن القيام به. والرسالة اللي بغيت نوجه هو ان هذا التضامن خصو يبقى ديما، ما يكونش غير في هذه الفاجعة. وهذا التضامن الا كان ديما في بلادنا، راه بلادنا لا خوف عليها. دائما نكونوا متضامنين ومنسجمين ونضحيو مع بعضياتنا ونعاونوا بعضياتنا، والله يثبت الاجر. وشكرا للمجله ديالكم راي المواطن على التغطية. هذا هو المغرب القلب الابيض. هذا هو المغرب، وهذا هو المغرب الابيض. وهذه الحزه هذه بينات المعدن الحقيقي ديال المغاربة، وبينات المعدن الحقيقي ديال المواطنين، انهم كيطيحوا مع بعضياتهم في الازمات. وراكم شفتوا فاش كنا مأهلين ال coupe du monde ومشينا في ال demi-finale، الناس كلها فرحات مجموعين. وفاش وقعت هذه الهزة الارضية، راه كنا يعني بقينا في بعضياتنا وتضامنا مع بعضياتنا. هذا هو المغرب. وكنبغيو نشكروا صاحب الجلاله الملك نصره الله على المجهودات ديالو، والله يجعل هذا البلد امنا مطمئنا ان شاء الله، وسائر بلاد المسلمين. والسلام.